صباح الخير. هلا حروح اعمل ال face care اليومي اللي هو مشي تقريبا، بس بستخدم هيدا ال CeraVe، بستخدمه بهيدي ال for you عشان هيك كتير بحسها بتعمل رغوة اكتر، وهيك كمان بتوصل لمطارح على الوجه، يعني ما بعرف كتير هيك بحبها. وكمان بس برجع بحط ماء الورد على وجهي، هيدا منشان يخفوا الحبوب. كنت من زمان استعمله كان يمشي منيح معي، بس مرقت فترة كتير طويلة ووقفته، فهلا حارجع استخدمه مرة انه عن جديد. يعني اليوم اول يوم بكون عم استخدمه على هيدا الفيديو. هاي كتير مستغربة انه هيك اول ما فقت تقريبا عم بفتح الكاميرا واحكي معكم يعني. فهلا بعد ما خلصنا حمشط حواجبي ورموشي، وبس خلص حانزل اعمل نسكافيه هيك مثل ما انا بحب اعملها مع رغوة yummy. فهلا حارجيكم كيف حاعملها وبترجع بتشوف شو حاعمل. وانا بالعادة الروتين تاعي ما بيكون كل يوم نفس الشيء، بيكون كل يوم روتين شكل، بس انا حاولت انه الروتين يعني بس كون نشيطة مش عم بتكاسل يعني، بس انه هيدا تقريبا الروتين اللي بعمله تقريبا كل يوم. فغير النسكافيه هلا حتشوفوا انه انا حعمل نسكافيه، انا بالعادة ما بعمل نسكافيه الصبح، حستخدم عادي المشاطه تاعت الرموش هاي اذا لاحظتوا من تاعول SHEIN. هلا بدنا نختار تياب هيك انه حاطلع امشي. اول شي هاي الهودي اللي مكتوب عليها ناسا وما بعرف شو، وهالبنطلون اللي هو نص ابيض ونص اسود، يمكن البس هيدي معهم يمكن لا، هي تحت الكنزه وطاقيه، الاشارب الاسود، بحط هيدا ال cover للتليفون. فهلا بنشوف كيف حيطلع. غيرت لبست مش مثل ما قلت لكم، يعني البنطلون بعده نفسه هيدا النص اسود ونص ابيض، بس الكنزه ما حققته لحالي من الشوب لانه بعد ما في برد، كنت حاسس في برد قبل شوي بس بطل في برد، فاكيد يعني سنسال بعد ما لبسته علق علق، وبحطه تحت القميص هيك عشان يبين. وهلا رح احط الميك اب، بس احط ميك اب خفيف عشان اقدر هيك روح امشي. انا على طول بحط ميك اب خفيف، بس انه وشو حاعمل هلا قبل ما اروح امشي؟ رح اعمل نسكافيه وبقعد اعمل planning شوي لل YouTube videos، شو بدي اصور وهيك وهيك وهيك، فحاعمل لهم planning وبس خلص بروح بمشي. حطيتهم بهاي العلبة ال cute للريش. حاعمل round 2 من تمشيط الحواجب والرموش لانه هيدا شي كتير مهم بالنسبة الي. بتعرفوا انا شو اهم شي عندي بالميك اب؟ الشي اللي ضروري ينعمل، لانه انا عندي فقر دم يعني، فشفافي هيك بضلهم مبينين هيك اوقات، يعني بيبينوا هيك وبيبينوا فاتحين يعني ابيض، كل اللي عنده فقر دم بيعرف انه هيك ببينوا الشفاف. فانا اهم شي عندي الحمرة لانه عندي problems مع شفافي. هيك احلى. فهلا بس رح خلينا نلبس الخواتم لانه ما لبستهم بعد. كده هون نلبس فراشة خلص هولي هيك cute شكلهم. يلا خلينا نكفي الميك اب. على فكرة الضوء ما منيح، ما مبين كيف عم حط ميك اب، بس يلا ما بأثر. فهلا شيء مهم جدا اللي هو هون نحط ابيض. هيك. حطيت ابيض لانه هيك بحبه كتير. وهلا اخر شي اللي هي صارت شي انا على طول بعمله للاسف، يعني وين الريشه؟ لحظه ضاعت. اللي هو انه بحط شوي freckles هون، مع انه مطلوب معود حالي على هالشي لانه يعني كل يوم بحط منهم، بس انه هيك يعني على الخفيف. هلا بخففهم شوي وهيك بكون خلصت ال makeup look. يعني هو كتير simple، بس ال freckles مش simple. هلا ما تقولوا لي انه يي freckles وكيف simple وما بعرف شو، يعني كله simple الا ال freckles. فهلا بعد ما حطيت الميك اب وكل شيء راح اعمل نسكافيه. ما حاعمل نسكافيه مثل ما انا بحب اعملها لانه قطعت الكهرباء، شيء بيقهر يعني. فحاشرب iced coffee وبجي. بس قبل ما نكفي الفيديو ما تنسوا تعملوا لي like و subscribe و share، كمان فعلوا جرس الاشعارات لحتى يوصلكم كل شيء جديد، كل شيء جديد انا بنزله. ويلا خلينا نكفي الفيديو. هاي رجعت عملت النسكافيه هيك كتير كمان، ما حاشربها كلها، ححاول مشان ما بيسوالي كتير النسكافيه. فحاشرب النسكافيه وعم بستخدم الدفتر كصينية، وحبلش اعمل planning لليوتيوب، بس خلص بروح بمشي. فكنت عم ظبط القعدة عشان استحكم اكتر. رجعت لكم لانه مقطوع الكهرباء وهيك ما عم بقدر ركز لانه عتم شوي.